طريق الساحل، طريق يؤدي إلى مصر والشام، قلبي يرن من الجهتين. طريق المسافر من وإلى نفسي، جسدي ريشة والمدى طائر. طريق الصواب، طريق الخطأ، لعلي أخطأت لكنها التجربة. طريق الصعود إلى شرفات السماء، وأعلى وأعلى وأبعد. طريق النزول إلى أول الأرض، إن السماء رمادية. طريق التأمل في الحب، فالحب قد يجعل الذئب نادل مقهى. طريق السنون ورائحة البرتقال على البحر، إن الحنين هو الرائحة. طريق التوابل والملح والقمح والحرب أيضا. طريق السلام المتوج بالقدس بعد انتهاء الحروب صليبية الأقنعة. طريق التجارة والأبجدية والحالمين بتأليف سيرة ترغلة. طريق غزاة يريدون ترميم تاريخهم بغد مودع في البنوك. طريق التحرش بالميثولوجيا، فقد تستجيب إلى التكنولوجيا. طريق التخلي قليلا عن الأيديولوجيا لمصلحة العولمة. طريق الصراع على أي شيء ولو كان جنس الملاك. طريق الوفاق على كل شيء ولو كان أنثى الحجر. طريق الإخاء المخاتم بين الغزال وصياده. طريق يدل على الشيء أو عكسه لفرض التشابه بين الكناية والاستعارة. طريق الخيول التي صرعتها المسافات والطائرات. طريق البريد المسجل، كل الرسائل مودعة في خزائن قيصر. طريق يطول ويقصر وفق مزاج أبي الطيب المتنبي. طريق الإلهات منحنيات الظهور كرايات جيش تقهقر. طريق فتاة تظلل عانتها بالفراشة، فاللاز ورد يجردها من ملابسها. طريق الذين يحيرهم وصف زهرة لوز لأن الكثافة شفافة. طريق طويل بلا أنبياء، فقد آثروا الطرق الوعرة. طريق يؤدي إلى طلل البيت تحت حديقة مستوطنة. طريق يسد علي الطريق فيصرخ بي شبحي، إن أردت الوصول إلى نفسك الجامحة فلا تسلك الطرق الواضحة.